عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لجميع المشتركات والمشاهدين. إن شاء الله تكونوا لاباس ومهنيين. سمحوا لي طولت عليكم لظروف صحية، نتمنى تدعوا لي. جيتكم اليوم بفيديو جديد مفيد إن شاء الله يعجبكم تستفادوا منه. قدم فيه مجموعة من الأدوية، دواوات العرب مفيدة للكبار وخاصة الصغار، مفيدة من الناحية الصحية والناحية المادية. يعني من الناحية الصحية الدواوات الكيماوية ولات صراحة ما تعجب، ما فيها فايدة، ما فيها مان أنا عن نفسي. والناحية المادية ما نعودوش لحوقة في دراهمنا على دواوات ما ناكلوهاش، لأن عارفين معظم الناس يشرو تريتمون وما يكملوهاش علاه الفساد. وثاني قلت لكم لازم نعطي لولادي حاجة أنا خادمتها في الدار مضمونة، ما نخافش على العواقب تاع هذا الدواء. ولازم اهم حاجه انه الام تكون طبيبه في المنزل تاعها، ماهيش لازم مرض بني ولا مرض انا ولا الزوج تاعي نتوجه للطبيب، لا لازم تكون عندي مجموعه من الاعشاب، تكون عندي هذه الثقافه نتاع تداوي بالطب البديل والله بالاعشاب. قلنا الفيديو تاع اليوم راح نقول لكم فيه على راح نبداو طبعا باهم الاشياء اللي تبدا في فصل الشتاء، واللي هي السعله واللاغريب. راكم عارفين العطيس، ها النفيسيل، ها العينين يحرقوا، ها السعله، وخاصه السعله عند الاطفال. انا عن نفسي ولادي السعله دائما ما تخطيهمش، والحمد لله من اللي بديت ندير فيها الدواوات نحمد ربي، وطبعا بالمداومه البنات. اول حاجه نبداو بها قلنا السعله، واللي هي فيها مكونين رئيسيين. مكون ثالث انا مش متواجد عندي في المنزل. المكون الاول والمكون الاساسي هو زيت الزيتون. يعني لازم يكون زيت زيتون بكر لنتيجة افضل، وإذا كان ما كان زيت زيتون بكر زيت زيتون عادي. ونسهل عليك المهمة اختي، اذا كان ما عندك زيت زيتون وكنتي كما نقولوا قاصبه ولا مضطره ديري الزيت اللي نصبوا به، زيت الكوزينه عادي. المكون الثاني هو سكر جلاسي. والمكون الثالث اللي قلت لكم عليه هو حلويات الترك، انا ما عنديش. يعني المكون الاساسي قلنا هو زيت الزيتون. واش نديرو؟ نجيب اناء ندير فيه زيت زيتون، ونجيب ملعقه سكر جلاسي، ملعقه صغيره كيما هاك سكر جلاسي، ونجيب ملعقتين زيت زيتون، ملعقتين من زيت الزيتون. قلنا زيت الزيتون البكر او الزيت العادي تاع المطبخ. في اناء اخر نخلط زيت الزيتون مع سكر جلاسي حتى تصبح كريمه. ومن بعد واش ندير؟ نخلي ابني حتى يحكم بلاصتو. لازم الطفل ولا طفله ولا تحكم بلاصتها، لانه البرد مش مليح مع هاد الدواوات. نعطيله ملعقه عند النوم وملعقه في الصباح كي ينوض قدام لا يفطر. لازم كيما احنا نقولوا عريق قدام لا يفطر. صدقوني البنات هذا الدواء عن تجربه. وقلنا اذا ما كانش كاين سكر جلاسي نجيب زيت الزيتون وندير فيه حلاوه الترك. صدقوني البنات هذه للسعله المستعصيه، السعله الناشفه كيما احنا نقولوا سعله ناشفه، والله عن تجربه. البنات جربوا وردوا لي بالخبر. زيت الزيتون سكر جلاسي، الا كان ما كان سكر جلاسي قلنا حلويات الترك. هذا فيما يخص السعله عنده خاصه عند الاطفال. والله قراهم كل الامهات نظن تعاني من هذا المشكل، مانيش انا وحدي. وكما قلت لكم البنات المداومه. دواوات العرب نعرفوا باللي لازم الصبر والمداومه باش نتحصلوا على نتيجه زينه. الدواء الثاني واللي هو قلنا لاغريب، العطيس، الحريق تاع العينين، تقلق تاع الانف، الحريق تاع الانف. نحتاج 3 مكونات واللي هما: اول مكون هو لازير لازير او الكليل. كاين بعضهم يقولوا له الكليل والبعض الاخر يقولوا لازير. طبعا هذون من الاحسن نكونوا نحيناهم من الجبل، هذا معناها مصدر موثوق. واذا ما تقدريش والله تروحي تجيبيهم من عند العطار كما يقولوا في بعض المناطق، او العشاب، احنا عندنا نقولوا العشاب. المكون الثاني واللي هو دقفت، يسموه دقفت الصيف، ايضا تلقيه عند العشاب او العطار. والله قلت لك تنحيه من الجبل. حنايا في المنطقه تاعنا منطقه ولاد نايل، طبعا الجبل تاعنا ما يخلوش من هذه المكونات، نلقوها في اي جبل. المكون الثالث واللي هو الزعتر، ايضا نظن ما كانش بيت جزائري يخلو منه هذا المكون. واش نديروا البنات؟ تجيبي كسرونه
ديري فيها الماء، ديري فيها الماء يطبخ، وتروحي تجيبي كميه من لازير. نقرب باش تشوفوا البناتكم الصوره اوضح. كميه من لازير، ونجيب كميه من تقفة الصيف، ونجيب كميه من الزعتر. طبعا نغسلهم مليح مليح من الغبار اللي فيهم، لانهم اكيد يكونوا متغبرين. نغسلهم مليح مليح ونديرهم في هذيك الكسرونه يطبخوا. لازم البنات ما ننقعش، نديرهم في الكسرونه يطبخوا. لماذا؟ لانه الفائده في البخار تاعهم، وخاصه كي يكون الانف مقلوب الفائده ثم. نديرهم في الكسرونه يطبخوا، ويجي المريض سواء طفل صغير ولا عبد كبير يجي تبخريه في بلاصتو، تديله الكسرونه وتبخريه على هذاك لاجوار اللي طبختيها. يشم، كي يشم تفتح النيف تاعو، تفتح الصدر تاعو، تروح له ديك المراره اللي في فمو. ومن بعد واش تجيبي تصفيهم في كاس، تحلي بالعسل، ولا ما عندكش العسل نورمال تحلي بالسكر. وكاين انا نعرف ناس ياسر ما يحبوش هذه الدواوات بالسكر، يحبوا يشربوها موز. انا عن نفسي نشربها موز صراحه. وتعطي له يشرب هذاك الكاس، وطبعا يتلمد ويرقد. طبعا قلنا الريح مش مليح لهذا الاجوار، ويرقد. ومن بعد المكون الرابع البنات واللي هو الشيح. ثاني نظن ما كانش بيت يخلو منه الشيح. طبعا نستعمله في عدة وصفات، من بينها القهوة الخضراء اللي معروفة بها منطقة ولاد نايل. الشيح نديروه في حاجة كسرونة دايرتها سبيسيال البخور، قلاي قديم ولا طاوة قديمة، المهم حاجة قديمة عندك. كل واش راح تستعمل في البيت تاعها. ديري كمية معتبرة لا بأس بها من الشيح، وتخليها تحرق. كي تحرق يطلع داك الدخان تاعها، تمشيها في البيوت نتاعك كامل، في المنزل تاعك. طبعا كل شومبرة ديري فيها. لماذا؟ لانه الشيح اولا ينح هذاك الزكام، ينح داك المرض، والميزه نتاعو ثانيه هو انه ما يخليش العدوى تكون كاينه. طبعا نعرفوا باللي الهواء يعدي، العطيس هذو يعدو. ديري هذا المكون اللي هو الشيح. نتمنى البنات ان شاء الله تكونوا استفدتوا وفهمتوني، وعلى بالي باللي كاين ناس كثيره ما فهمتنيش اش راني نقول. خاصه هذه الاعشاب لانه ماهيش كاع الناس تعرفها. قلت لك خاص احنا عندنا في منطقه ولاد نايل نعرفوها، ما كاش اللي ما يعرفهاش. وطبعا الامهات هذو الجدد بالك ما عندهمش خبره. هاني انا الفيديو البنات، هذا الفيديو تاعنا لنهار اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا منه. طبعا لمزيد من الاستفسارات اكيد بخصوص الاعشاب هذه الا ما فهمتوهاش، خلوا لي في التعاليق واكيد راح نرد عليكم. والحاجه المهمه انه هذه القناه تمشي بكم وبافكاركم نتوما وبتساؤلاتكم نتوما. طبعا كل واحد حاب يستفسر على حاجه من هذه الناحيه، قلنا تاع الطب البديل بالاعشاب، يخلي لي واش راح حاب يفهم في التعليقات، واكيد ما راحش نتجاهل هذا التعليق وراح ندير فيديوهات، وان شاء الله القادم يكون احسن. ما تنساوش تضغطوا لايك باش القناه تاعنا تطلع، ومشاركة، وإلى اللقاء.